Salam alaikum دراري وبنات مرحبا بكم في une nouvelle vidéo اللي غادي نديرها en tant que complément ديال l'ancienne vidéo اللي كنت هضرت فيها على les démarches de visa étudiant ou على l'entretien campus France. دونك هنا في هاد لا فيديو غادي نهضر لكم غير على لو لوجمون اللي نسيت ما جبتوش في لا فيديو الاخرى بالنسبه لي démarches de visa. وغادي نزيدكم quelques petits conseils par rapport à l'entretien, votre projet d'études, etc. Tout d'abord pour le visa, en plus de tous les papiers les dates les comme la vidéo comme le lien de l'ancienne vidéo en barre d'infos la voiture تشوفوها بالنسبه للناس اللي ما شافوهاش. Donc en plus de donc les papiers غادي خصكم عاوتاني justifier لهم les premiers 3 mois où vous allez être, où vous serez installé. Alors هنا كل واحد على حسب la situation ديالو. كاين الناس اللي غادي يكونوا مابرجين عند شي واحد كلكان د لا فامي ولا شي زانامي ولا كلكان كيل كونيس ان توكا راه ديك الساعه راه ساهله كيمشي لا ميري ديك لا بيرسون كتمشي لا ميري اللي في المدينه ديالها وكدير اون اتستاسيون داكاي كتخلص عليها جو بونس شي 30 اورو وكيطلبوا لها لي جوستيفيكاتيف لي بابي ديالها في الساكنه الغولفي بانكير وداكشي وصافي وكتخرج على اون سيمين هكا كتخرجي كاتيستاسيون داكاي كتدفعها لهم يصيفطها في لا بوست ودفعها لهم ديك الساعه راه انت ناضي. سينون بور لي جون اللي ما عندهمش اللي غيبرجيهم هنايا كديروا tout d'abord une attestation une réservation d'hôtel كديروا une réservation d'hôtel. Alors pour la réservation d'hôtel حاولوا تكون شي حاجه اللي كريديبل يعني ما يكونش داكشي غالي بزاف en même temps ما يكونش داكشي رخيص بزاف يعني شي حاجه اللي مهم شي حاجه اللي موين يعني لي كونديسيون دو فيها مزيانين و en même temps ما تكونش غاليه بزاف. حاولوا ديروا ديك 10 جوغ راه كافيه حتى 15 جوغ ماكسيموم لو طون زعما اللي غتقلبوا فيه على الكرا واللي غتانستالاو تو. Après, attendez que la réservation, ce que je vous conseille tous, donc de toute façon, vous serez obligé de faire une lettre déjà explicative avec la réservation, tous les documents que vous allez présenter, une lettre explicative à les conditions de logement en France quand même, مثلا انت غتمشي غدير réservation d'hôtel بعد تقلب على un studio ولا un truc comme ça, دير une lettre وغتشرح ليه غتروح للكونسولا تقول لهم راني فوالا راني غادي نجلس في لوطيل pendant tel jour وراه لوطيل ما بعيدش على المدرسه ديالي شحال لا ديستانس بيناتهم اي تو ومن بعد راني غادي نانستالا في ستوديو ولا هذا غنقلب على الكرايتو اي تو وراني زعما موجد راسي وعندي باش نكري كل شيء. المهم انا سكو جو كونساي ان بلوس دو سا كاملين ديروا اون دوموند بالنسبه لو لوجمون ديروا اون دوموند في لو كروس هو في لي لوجمون يونيفرسيتير تيكونوا رخاصين شويه وبالنسبه للكونسولا سي انكور بلوس كريديبل. دونك دو بريفيرونس كاملين ديروا واخا تكون نتا ما معولش تمشي للكروس يعني تسكن في الكروس دير هذيك لا دوموند باش ملي تجي تدفع الفيزا ديالك تدير لهم ان بريم تيكران ديال لا باج اللي طالب فيها اللي داير فيها لا دوموند ودير لهم لو ميل دو كونفيرماسيون اللي صيفطوك لو كروس كوم كوا بلي راك داير اون دوموند دو ريزيرفاسيون عندهم. ابري ديك لا دوموند تقدر تقبل تقدر لا جو ليتر اكسبليكاتيف غتقول لهم راني درت لوتيل en même temps راني داير لا دوموند لو كروس او كاو ما تقبلش ليا لو لوجمون في لو كروس راني معول غادي نكري عندي لي فون نيسيسير وهذا باش غادي نكري صافي. المهم هادشي اللي كاين بالنسبه للوجمون. سينو بغيت نقول لكم بالنسبه لفوت بروجي ديتود بغيت نقول لكم حاولوا ان فيت ديروا تختاروا اون فورماسيون كورت واللي vous êtes sûr غادي تنجحوا فيها بحال لي فورماسيون بي تي اس. الصراحه كنفضل انا اون فورماسيون بي تي اس. علاش؟ حيت لا فورماسيون بي تي اس كتعطيك الفرصه انك تدخل للمارشي بروفيسيونيل بالزربه. ديجا اون فورماسيون هذيك اللي كتوجدك باش تخدم نيشان بلا ما تكمل قرايتك موراها. علاش كنقول لكم هكا؟ لحقاش خاصكم تعرفوا واحد الحاجه. انا كنظن باللي كيما انا كنظن باللي دوت زيتوديون اللي دايرين هاد لي ديمارش هادو باغيين يمشيو يقراو فرنسا سي اوسي بور سانستالي ابري وتلقى خدمه تما وتجلس تما.
ماشي تمشي تخسر مع شحال ديال الفلوس وفي الاخر ترجع للمغرب. فوالا. دونك بغيت نقول لكم واحد حاجه مهمه خاصكم تكونوا عارفينها. تما راه كاع لي زيتوديون اترونجي ملي كيقراو كيساليو قرايتهم كيعطيوهم ليطا فرونسي، كتعطيهم عام يقلب فيه على خدمه ياك. ملي كتلقى الخدمه ديالك كيمكن لك صافي تانستالا تما، تعطيوك اون كارت دو سيجور ديال اون طونك ترافايور وكتبقى تمايا وكتبقى تغونوبلا صافي كتانستالا كتبقى خدام. ولكن لانكونفينيون هو باش غادي يعطيوك هذيك لاكور غادي يقولوا لك واخا ما تجيبش اي خدمه، خاصك تكون كتخلص واحد لو مينيموم، وهذاك لو مينيموم ما غتلقاش بالساهل. يعني انا ما بقيتش عاقله على لي صالير اكزاكت، ولكن مهم خاص واحد لو مينيموم تكون كتخلصوا. خاصكم تكونوا عارفين باللي في فرنسا لي زيترونجي ما تيبغوش يخلصوهم ديما اقل من لي فرونسي، المهم راكم عارفين العنصريه ايتترا ايتترا. دونك كاين واحد القانون كيقول باللي الا درتي اون فورماسيون ديال عامين وكنتي ديبلومي فيها، وفي بعض لي دومين الا كنتي ديبلومي في هذوك لي دومين اللي هما محتاجين فيهم، عندك الحق انك تطلب بيرمي ترافاي على بداك الدبلوم ديال 2 ans. تمشي تقلب على خدمه تمشي تحف بيرمي ترافاي الا كنتي قريتي في داك لي دومين اللي كيطلبوه معايا ياك. دونك انا سكو جو كونساي انكم ديروا هذا البلان هذا، تشوفوا اون فورماسيون كورت، حيت كل ما كانت لا فورماسيون كورت كل ما كان الصالير قل. حيت مثلا انا واحد اللي غادي يكون ديبلومي في ان بي تي اس عنده غير 2 ans دو فورماسيون ابري لو باك، ما غيطلبوش ليه لو ميم صالير اللي غيطلبوا لواحد ليسونسي وماشي هو اللي غيطلبوا لواحد عنده ان ماستر. دونك فوالا كاين ان غران ديفيرونس. عليها كنقول لكم كل ما كانت لا فورماسيون اللي قصر وغتوصلكم داك لو بيرمي دو ترافاي هي اللي ديروها. ابري بيان ايفيدامون مزيان نكملوا قرايتنا ديك الساعه ملي من راسك وتاخذ لو بيرمي دو ترافاي ديالك تقدر تمشي تكمل قرايتك عاوتاني. واخا دير كور دو سوار، دير لا فورماسيون الترنانس، ممكن بزاف ما يدار. المهم كتكون ضمنتي داك البيرمي دو ترافاي ديالك، حيت بزاف ديال الناس اللي كنعرفهم انا بيرسونيلمون اللي مشاو وقراو وكملوا حتى الماستر ديالهم وقراو مزيان وجابوا دي بون نوت، خداو لي ديبلوم ديالهم بمونسيون اي تو، وفي الاخر فاش كيجيو يقلبوا على خدمه ما كيلقاوش داك الصالير اللي كيطلب لهم ليطا باش يقدروا يبقاو تما في فرنسا، كيضطروا يرجعوا بحالهم لهنايا صافي. يعني كيمشي لهم داك الخدمه وداك الشيء كامل اللي داروا تما كيمشي لهم هباء منثورا، كيصدقوا ما لقاو لا خدمه لا والو تما، تيجيو لهنا وراكم عارفين هنايا لي كونديسيون كي دايرين من غير باك صاحبي. المهم دونك عليها انا دابا كنقول لكم حاولوا تشوفوا اون فورماسيون كورت. راه الا كانت لا فورماسيون كورت راه سي بلو فاسيل دو تروفي زعما داك لو سالير اللي كيطلبوا، حيت يكون لو سالير ناقص. وحاولوا تفيزيو يعني لي دومين دوموندي، حاولوا تقلبوا في انترنت. ابري سي فولي اون فيديو سبيسيال بور هذا لو سوجي هذا نقدر نديرها لكم نعطيكم بلوس دو بريسيزيون بارابور او سالير دوموندي بور شاك ديبلوم اي تو. صافي المهم هادشي اللي بغيت نقول لكم على هاد القضيه هادي ديال لا فورماسيون. ابري بغيت نقول لكم عاوتاني pendant votre entretien campus France ما تقولوش لهم مثلا انت فكرتي تمشي دير غير ان باك بلس 2 وتمشي تقلب على خدمه، ما تقولوش لهم راه غنمشي ندير باك بلس 2. il faut toujours montrer que vous êtes ambitieux que باغي تكملوا. يعني غتقول له راه غادي ندير مثلا مشيت ندير بي تي اس، تقول غندير بي تي اس ابري فاغ اون ليسونس، ولا غنمشي ليكول دو كوميرس ولا حاجه هكا، ابري نكمل الماستر ديالي غادي. المهم كل واحد على حساب زعما داكشي اللي كي لانتيريس. زعما سا بو ايت داكشي اللي بصح باغي دير، ولكن بنادم عنده الى اورغانيزي اوترومون. ما تقولوش لهم نتوما يلا انا غنمشي باش غادي ندير باش انا غادي ناخذ البيرمي الترافاي ديالي غادي ندير هادي وندير هادي. دونك بنادم يبين لهم انك غادي تقرا وغتكمل دوك لي 50 ديالك الا سولوك على الخدمه حقا ميم بور لي جوب اتيديون. الا قالوا لكم واش غادي ديروا لي جوب اتيديون وداكشي، قولوا لهم انا في داكشي اللي راسم في راسي دابا ما معولش باتاتا على لي جوب اتيديون، جو بونس با غادي نديرهم دابا. نقولوا لهم ولكن غنبقى يعني اوفر لهاد لا بوسيبيليتي، او كاو مشيت تمايا
ولقيت راسي على حسب لو بروغرام ديال القرايه ديالي، لقيت راسي ديجا كنجيب لي بون نوت، كنلقى الوقت فين نوجد فين ندير فين نقرا قرايتي تو في الدار وداك الشيء. و اون بلوس كيبقى ليا الوقت بزاف، نقدر نفكر نمشي ندير ان جوب اتوديون باش نربح اون اكسبيريونس سوبليمونتير و نانريشيسي داك لو باركور دو فورماسيون ديالي بحال هكا. يعني ما تقولوش انا غنمشي معول غادي ندير جوب اتوديون ضروري باش نعاون راسي، لا ما تقولوش هادشي بس نقول لهم انا ديجا مون غارون ولا انا اللي كنت اوتو فينانسي انا لي زيتود ديالي، الفلوس انا عندي باش غادي نقرا وداك الشيء ما محتاجش انا غنمشي نخدم. ولكن او كاو الا كانت ساعه بلوس بور ما فورماسيون وعندي الوقت تو علاش لا نقدر نديرها، ولكن بور لانستون ما معولش. المهم هاد لي ريبونس راه مهمين زعما هادشي عقلوا عليه مزيان، راه هاد لي بيتي ديتاي سون تري تري امبورطون. حيت هذاك اللي يدوز لك لونتروتيان راه ماشي باغي هو بصح دوك المعلومات اللي كيسولك عليهم، هو راه لو بلوز امبورطون بور لوي هو يعرف طون بروجي ديتود واش إلي كلير بور توا، عارف راسك شنو باغي دير وفين باغي توصل، واش بصح باغي تمشي باش تقرا، يعني عندك اون امبيسيون باش تقرا وتكمل قرايتك، وباغي يعرف واش نتا عارف راسك شنو شحال غادي خصك تما، شحال تحتاج تما الفلوس باش تعيش وباش تقرا ايتو، واش موجود لهذا الشيء بصح ولا غير غادي وصافي. هادشي يعني اللي كيبغي يعرف. يعني نتوما خاصكم تعطيوه دي ريبونس سيبلي. هذيك الساعه ملي كتكون فاهموا شنو باغي راه غتجاوبوا كيما بغا ولكن بطريقتك. المهم شنو بغيت نقول اخر، دابا انا راه درت دي بوين كتبتهم حيت كننسى ملي ما كنديرش ملي كنبقى نشرح ما كننسى. وبغيت نقول لكم بالنسبه للناس اللي يلاه دابا فكروا يدفعوا وكما كنعرفوا دابا راه ثلاث في باركور سوب، ولكن مشاو تيقلبوا يعني على راسهم بوحدهم تكونتاكتاو لي زيكول اي تو وما لقيتوش، يعني بقاوكم على لي زيكول بريفي ولا هذا. ديجا نقول لكم واحد الحاجه، هو الكونسولا راه يعني ما كيتيقش بزاف دوك لي زيكول بريفي اللي تيكونوا غاليين وتيكونوا كيدخلوا خصهم غير اللي يخلصوا صافي. ولكن ماشي مشكل الا كان عندك مثلا الفلوس غير كو بور بايي بعد هذيك لا بروميير اني، باسكو جو سي كو سي ترو شير، كتكون 4000 اورو 5000 اورو عندك الفلوس باش تخلص غير ديك لا بروميير اني وانت شور انك غتنجح فيها وباغي دير هذاك الشيء. المهم رسمتي داكشي اللي باغي دير نتا الباركور دو فورماسيون اللي باغي ديرو بانت مسلكاك ماشي مشكل، سير خسر هادوك الفلوس على لا بروميير اني. Après, une fois تمشي لفرنسا، une fois يجي جانفي جو بونس راه كيبدا فيه بدا تقلب عاوتاني في دي زيكول بوبليك ودفع ليهم بوغ لا دوزيام اني باش دير انتقال صافي. يعني المهم باش تدوز ما تضيعش هاد العام هذا وصافي. بيان سور الا كانوا عندك لي مويان. Et aussi pour la filière que vous allez choisir pour votre projet d'études، يعني la filière اللي غتختاروا الا مثلا بانت لكم ديك لا فيليير ان ني با دو تو كوهيرونت مع لو بروجي ديتود ديالكم، ماشي مع داكشي اللي نتوما دايرين ولا مع فوت بروجي بروفيسيونيل، باسكو تو اي ليي. حيت باش نقول لكم واحد الحاجه، ملي غادي يسولكم ديك لا بيرسون اللي تسولكم على فوتر بروجي ديتود ولا على لو شوا دو فورماسيون علاش اختاريتوها، خاص الجواب ديالكم يبدا من لو بروجي بروفيسيونيل. تقولوا ديك لا بيرسون انا اختاريت هاد لا فورماسيون باسكو انا باغي نولي مثلا محامي، مثلا انا باغي نولي افوكا. دونك انا باش نولي افوكا قلبت مزيان، جي بيان شيرشي تو، جي تروفي كو لا سي فريمون لا بون فورماسيون اللي غتوصلني هذيك الخدمه. فوالا صافي. دونك بانت لي هاد لا فورماسيون اللي غادي ندير هاد العام هادي والعام الجاي غادي من بعد لو ديبلوم دابخي ندير هادي و ايتترا. المهم تعطيو هذيك الساعه بس دويت ان بروجي كوهيرون او كاو نتوما باغي نديروا حاجه اخرى بحال المهم كاين بزاف ديال الناس اللي كيعجبوهم مثلا هو باغي يدير الماركتينغ كوميرس اي تو، ولكن واخا هكا كي لي انتريسي اوسي بار لانفورماتيك، سي تري امبورطون اوسي لانفورماتيك في هاد الوقيته هادي وكتحتاج بزاف ديال الخدامين، وبغى يدير شي حاجه ديال لانفورماتيك حتى هي، ومثلا هو في راسو رسم باغي غير دي كونيسونس ديجا دو باز ولا هذا، ولا المهم في شي حاجه بالضبط في لانفورماتيك.
قال مع راسو غنمشي ندير مثلا لافورماتيك et après غادي نمشي ندير الكوميرس ولا هذا pour eux c'est pas cohérent. Donc de préférence دير لهم une filière اللي غتكون غاده مع داك مع البروجي بروفيسيونيل ديالك ومع شنو درتي قبل اي تو دو بريفيرونس باش ما يبقاوش يعكسوا ليكم ويقول لك لا حقا ما البروجي ديالك لي با كلير ايتترا. صافي شنو بغيت نقول لكم اخر. Ça fait, je pense que c'est tout. Je pense que c'est tout pour cette vidéo. إلا لقيت راسي فكرت شي حاجة قدرت نسيتها نقدر ندير لكم une autre vidéo باش نشرح لكم le reste. Sinon, si vous avez des questions ولا شي حاجة, n'hésitez pas à me les mettre en commentaire. Voilà, je vais vous répondre bien sûr avec plaisir. Et voilà, ça fait. Bon courage à tout le monde et à bientôt.